سلام. اليوم جيت نهضر لكم على باري لا ديفونس، بلاصة جاية في فرنسا في باري. parmi البلايص اللي معروفين aussi c'est la défense. وانا j'ai l'habitude de travailler في ارينا. c'est quoi ارينا؟ وين جاي؟ وش فيه؟ وش ما فيهش؟ نروحو حبة حبة نحكي لكم عليه. voilà j'ai profité en même temps de prendre quelques photos. لا ديفونس هكا باش اللي يعرفها نفكروا فيها، اللي ما يعرفهاش يولي يعرفها. سي كوا هادوما كامل هنا. سي لا غروند ارش، هادية شغل مونيمون معروف في لا ديفونس. جاي هكذا ايمونس كاري فيه هادوك تقابل كنت تشوفوا فيهم صغار هما سي دي بيرو اكسيتيرا. كاينه ديك الشبكه اللي راهي في الوسط وجاي فيها دراوج من لي دو كوتي. الناس اللي يخدموا لهنايا في لي بيرو اكسيتيرا كيخرجوا يديروا لا بوست تاعهم يجيو يقعدوا ياكلوا. هنايا سي بلاصات فيها بزاف بزاف بنيان، لي تور، لي بانك، ومازال كاين بنيان تاني يطلع ويطلع ويطلع. توجيك لهنا جامي يخلص البنيان باسكو بلاصه شغل تاع كوميرسيال. فوالا فيها بزاف لي زوتيل. الوغ من جميع واحد يحب يستثمر في فرنسا في لو موند اونتيي يجي لهاد البلاصه. الي فريمون ايمونس، كبيره شابه معروفه بلا فيو ديالها والبنيان اللي فيها. فوالا قلت نديكم معايا تروحوا داكا داكا. انا من جهه نخدم ومن جهه نديكم تضربوا تحويسه خفيفه. بوركوا با. فوالا هنايا الحال ماهوش شباب بزاف مي سيت لو ماكسيموم نخليكم تشوفوا بلايص بلو كلير اي بلو نيت. الوغ انا اليوم نخدم في ارينا هذاك. الوغ سي كوا ارينا؟ سي كيما حنايا عندنا في الجزائر لا كوبول، سي بريسك لو ميم كونسيبت. سي ان غران تروك ايمونس. خوجه من هو يديروا فيه الحفالي، يديروا فيه لي كونسير، يديروا فيه لي سبيكتاكل، يديروا فيه لي ماتش دو رugby اكسيتيرا. هاوليك هو خوجه من هو. ولهنايا كي تكون الخدمه تكون بزاف لا سيكوريتي، الوغ يغلقوا كامل لو تور تاع لاغينا باسكو سي تالمون سيريو. يجوا فيه لي ستار كيما ريانا، كيما بيونسي، كيما سيلين ديون اكسيتيرا، بوبا. الوغ لازم لا سيكوريتي تكون افون. ميم انا لهنا اوطون كنخدم لداخل والدخله ماشي سهله، لازم نروح جو دوموند مع كارت يعطيني لو بادج، يفو لو بادجي. وكي ندخلو سي ترو ستريكت لداخل. Alors, bien sûr, on n'avait pas le droit de filmer, mais voilà, c'est juste pour vous montrer où je gagne داخل. C'est des salons, هما ساير داير كامل تاع هذاك ستاد. C'est des salons. و فهادوك لي صالون كاين دوزيام ايطاج اللي فيها دي لوج، هما شغل بيوت هكذايا افيك ان بار. صافي اللي يجوا لتما في اي بي يحبوا يشوفوا الحفله ولا بلا ما يتلاقاو يتخلطوا مع الشعب يقعد لتحت. وهاد لي صالون اللي يجوا فيهم لي جوار فاميلتهم، لي بريزيدون اي تو، يعرضوا الناس اللي معروضين اي تو، يجوا ياكلوا تما ويتفرجوا او ميم طون باسكو الدنيا كاع زجاج. الوغ بلاصتهم يقدروا يشوفوا، يحبوا يخرجوا سي الدروج هذوك باش يشوفوا يخرجوا aussi. مي سي تالمون في اي بي. فوالا شغل حاجه لتما شويه ثقيله. كيما راكم تشوفوا لو روتور انا جام بيان باسي هاد الطريق لا باسريل اللي تدي حتى لا غار دو لا ديفونس باسكو كنت في نونتير. ماشي بعيده بين نونتير لا ديفونس شارل دو غول اي تو، شغل كيما حنا نقولوا بالبلاد تحت هذا اودان شامونوف اكسيتيرا. طريق وحده وشنو. فوالا كيما كتشوفوا لهنا هذايا سي ان اوتيل 4 ايطوال اللي خدمت فيه. سي اوتيل رينيسانس كو جي غاردي دي تري تري بون سوفينير لداخل تالمون كنا متفاهمين ولو جروب يليتي كان عندنا جروب دو كوليغ هايل. هذا يعاون هذا يخدم مع هذا، يافي اون بون امبيونس لداخل كو جي ترو ايمي هذاك لوتيل. C'est parmi l'hôtel Marriott. Et voilà, qu'il y a des banques, Société Générale et d'autres sociétés aussi. وهنايا كاينين les 4 temps. C'est un centre commercial très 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 grand. C'est un immense centre commercial.
هاي ليك هاد لابلاك اللي داروها غير كيما الدور وحدها باش تنديكي لكم وين تحكموا طاكسي، وين جايه لوتيل، وين جايه الخرجه، وين جايه الدخله. الوغ في بلاص ما يديروا اون بلاك وفيها بليزيوغ جوايه هكذايا، سي موش داروا هادية ال تورن توت سول ومكتوبه فيها باش ما تلفلكمش الطريق كاع وين تروحوا، وين ما تروحوش نتوما تقعدوا واقفين برك تقراو وتاخذوا لا ديستيناسيون اللي تخرج عليكم. اي فوالا كيما قلت لكم هاد لو سونتر كوميرسيال اللي تالمون ايمونس، يدير واحد 100 فوا كارفور ولا بلوس، الوغ يدير 1000 فوا بارديس تاع الجزائر. فيه كاع الحوانت لداخل، كاع لي مارك، تاكلو تقعدو تشربو في الدورو. الوغ لي يدخل واحد الصباح لتما يخرج في الليل، يجوز الوقت عجب لتما، يجوز الوقت كراف. وهذه هي لابيس قلت لكم يجوا الناس يتصوروا يبرون دي فوتو باسكو شغل سي كوم ان مونيمون تاع فرنسا. فوالا جوست ان فاس يبان لكم لاك دو تريومف. انا جي جوست مون تليفون جي اسيي دو زومي لو ماكسيموم. هذا واش قدر يبان. كيما قلت لكم تالمون ماشي هذا جاي لاصق في هذا شغل ما الحومات كيما قلت لكم شغل صحتو هذا بابلوات صحتو هذا اغيديز لي تو شغل تقدروا تشوفوا با مال دي مونيمون مع هاد البلاصه. ولا هنايا نديكم معايا قبل لاكار باسكو راح نحكم طريق سي بون نعاود نولي للدار باسكو نخدمو انكور العشيه. الوغ شوفوا كيما كتشوفوا بعينيكم اللي يجري واللي يروح في لا تروتينات باسكو الوقت ما كاش وتالمون كبار لداخل. وشنو لاكار هنايا فوالا تالمون يفاسيليتي ولا في تاع لي جون. ماشي لاكار في اغا تروحي تحكمي البوس في صحتو هذا ولا تروحي تحكمي في تافورا. نو لهنايا في اون سول غار تلقاو لو تران، تلقاو لو مترو، تلقاو لي بوس، تخرجوا تلقاو لي تاكسي. الوغ ما تسحقوش تديبلاصاو بزاف. فوالا كاين دروج لي زونديكابي واللي عندهم لي بوسات، كاين لي اسانسور، كاينين حاو كاع هاد دروج ولاو يديروا ان تابي رولون. اي فوالا باك تدخلوا توتي انديكي ما يحتلف لكم ما والو. كيما كتشوفوا لهنايا مكتوب سان جامون لي بلي راهو الحق راهو في او لابروش. اي بان فوالا سي فريمون راهو على لابروش، راهو هنايا. يكتب لكم ميم برك تدخلوا لداخل تشوفوا شحال قعد لي مينوت. هنايا كيما راكم تشوفوا وين راهو شاعل دواوي سي لي زاري اللي يحبس فيهم، وين ما هو شاعل دواوي سي لي زاري وين ما يحبسش. الوغ بلا ما تسقسيو وتقولي له خويا تحبس هنا ولا ما تحبسش هنا ايتو، تطلعوا كاين ان بتي اكران وين ينديك لكم كامل لي زاري وكاع وين راهو رايح يروح. اون سي جامي واحد يركب وتتلفلو ولا يقدر يعاود يحبط. ولهنا وليك لو تران اللي رانا فيه سي لو ار او ار ا، سي با ان تران سي ان ار او ار ا. فوالا لا ديفونس من بعيد من لو تران كيفاش تبان وين كنا. هنا كنا لهيك ورانا هنا. دوكو لهنايا حبيت اني نهضر لكم على لي تيكيت دو ترونسبور. لهنا ما تلقاوش هذوك زوج عباد هكذا وانت خلص وانت وهذاك يدفع. من عندنا دي باج نشارجيوهم باغ موا ولا باغ سيمين، نتوما على حساب باغ موا باغ سيمين باغ اون كيما حبيتو. فوالا هاد لو باج تجوزو به لي تران لي مترو لي ترامواي لي بوس، يجوز بارتو وماشي غالي بارابور لوش هما يخلصوا. كيما حنا نقول واحد يخلص 1,100,000 ولا 1,200,000 ولا حتى 1,300,000 هما يخلصوا هاد لو باج 75,000 كي يكونوا خدامين والخدمه تخلص لهم نص. هنا لي بوس فوالا باك تلحقوا تشوفوا شحال الساعه سي انديكي سوايع دقائق مقتاش يكون مقتاش ما يكونش. الوغ ما كان طبيع لا والو، على بالكم ما تقعدوش تسناو تتقلقوا. هاو البوس يجي في الوقت يروح في الوقت. لهنايا محطوطين كامل بلي ما تكيفوش. فوالا كما تخلصوش التيكي تاعكم ولو كان يكونوا لي كونترولور اللي هما غار وين يكونوا شحال تخلصوا البروسي. ولهنا كما كتشوفوا هاد القفله لو كما نشعلوهاش اغي دوموندي ما يحبسناش لو بوس. حنايا في الجزائر هذيك القفله جعلوا يديروها يلعبوا بها دراري. ولهنا من تحت هذيك القفله الزرقاء وين كاين ان بوسات سبيسيال النساء اللي عندهم لي بوسات ولا لي زونديكابي لي مرض باش كي يحل الباب تحبط واحد الحديده هكذا ويقدر يمشي يحبط وحده. لهنا سي بون لحقت للدار وبيان سور كيما اللي يعرفوني شغل انسبكتور طاهر. الوغ انا الاولانيه في لا باتوليت باش نشوف كش ما لحقنيش ما لحقنيش تقول محبسيه نسنى غير في ديك البراوات. اي فوالا الحق جاسبر
تحويسه خفيفه معايا. فوالا هاد التصويره كنت حكمتها ديجا من واحد لوتيل ميليا في لا ديفونس، كنت خدامه فيه، عجبتني لا فيو بزاف. سويت ان شاء الله تجو في كاش نهار. بارطاجي لا فيديو، لايكي، ابونيفو، اي باي.